شنو الطعم؟ حبة. ها طعم شنو؟ تفاح. طعم التفاح. وهذا شنو؟ جزر. قلت لك انا ما احب الجزر يا ابوي، كان جبت لهم تفاح. طيب الجزر بس ما بي شكر. كابتن بيجن شوي يحط لنا شكر، صح هو diet، نحن متعودين على البيبسي، بس انا اقول لك شو اسوي. اقرا بالمنيو بدون سكر، بدون شكر باو نكاسره بكرات الطاقة. شنو؟ بنصها جوز. ما بي شكر. او احكي مالتك بيه؟ لا تفاح. تفاح طبيعي. حي الله هالمطعم Diet Food واحلى رماش.